السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. اليوم جبت لكم واحد وصفه ديال العشوب ديال الشعر، يعني واحد كيف ما تنقولوا اللي كنشقوا بهم الشعر ديالنا. هاد الوصفه هادي فيها بزاف ديال العشوب. انا ما غاديش نقدر نعطيكم سمياتهم كاملين، يعني كنعرف فيهم شي حوايج ولكن شي حوايج ما كنعرفهمش لانهم فيهم بزاف ديال العشوب. كيبان لي هنايا اللوز، وقيل هذا اللوز الحار، كيبان لي بزاف ديال الحوايج، الورد، قشور، هذا الوراق تاع الزيتون، بزاف ديال الحوايج كيبانوا لي هنايا، القرفه. المهم بزاف ديال العشوب كاينين هنايا. هاد العشوب هادو زوينين للشعر، يعني الشعر ديالك كيردوه، كيطولوا الشعر، كيرطبوا الشعر، كيقويوه، كيعالجوه يعني من كاع الاضرار ديالو. وخصوصا دابا جاي رمضان والناس يعني الاكثريه ما تيبقاوش يعني يديروا العيالات بحال هكا، والبنات اكثريه كيبقاو يديروا الفولار في رمضان، يعني تتكون واحد المناسبه ان الشعر كيريحوه من السشوار ومن بزاف ديال الحوايج. بحال هذا العلاج هذا ان الانسان يبدا يديرو في هذا رمضان ويعالج به شعره، اولا حتى الناس بلا رمضان ماشي مشكل. غير انا تنقول مناسبه ان الانسان بحال هكا يعني تيبعد شويه على المسائل يعني ديال السشوار ديال الكوافورات، وهذا يقدر يعالج به شعره. وحتى الناس اللي تيكون صافي شعرهم يعني سالا ويعني ولا عيان بزاف، هاد العشوب راهم كيعالجوا بزاف في الشعر. هذا كتمشي عند العطار، يعني العطار اللي كيبيع داكشي ديال العشوب، كتقول له بغيت العشوب ديال الشعر، صافي ما تحتاجش تقول له بغيت هادي وهادي وهادي، غير بغيت العشوب ديال الشعر. صافي هو عارف ملي كتقول له العشوب ديال الشعر كيطيح ليا شعري اولا شعري قليل اولا شعري هذا، صافي كيجمع لك، هو عارف شنو كاين، كيجمع لك العشوب كاملين. صافي انا هاد العطار فاش مشيت عنده قلت له راه بغيت العشوب ديال الشعر، عندي التساقط ديال الشعر بزاف. صافي جمع ليا هو هاد العشوب هادو. اشنو قال لي؟ قال لي ديهم للدار، سخنيهم شويه في الفران ولا في المقله وجيبيهم ليا نطحنهم ليك، لان فيهم شي حوايج قاسحين ما يمكنش تطحنهم لك الطحانه ديالك اللي في الدار، يعني فيهم شي حوايج قاسحين بزاف. صافي داكشي اللي درت، جبتهم سخنتهم واحد شويه في الفران، ديتهم له، صافي يعني ردهم ليا بودر وجبتهم. صافي قال لي ملي طحنيهم خلطيهم مع الزيت، مع زيت الزيتون. هما هادو انا راه مخلطه، راه دايره منهم، وراه كانت القرعه عندي عامره، ودابا صافي راه بقات غير هنايا بحال هكا. صافي كيوليو بودر، صافي كتخلطيهم مع الزيت وتخليهم وتبقاي ديريهم شعرك. طريقه الاستعمال ديال هاد الزيت هي كتشدي شعرك قبل العومان، كتعمريه مزيان بهاد الزيت، الفروه ديال الشعر والجذور والاطراف وكل شيء، يعني كتعمري شعرك مزيان بالزيت. كتاخدي شي فوطه كديريها في الماء سخون اولا فولار يكون شويه كيشرب، صافي وكتعصريها مزيان، ما تخليهاش فازكه، كتعصريها مزيان وكتعصبي بها شعرك لواحد المده ديال واش ساعه جوج سوايع، يعني قد ما نتيا تقدري تخليها مزيان. صافي كتدخلي كديري الدوش ديالك عادي. وعلاش انا قلت هذه القضيه ديال انك يعني الانسان اللي تيكون تيدير الفولار اولا حتى البنات اللي مع المناسبه تاع رمضان، يعني الناس الاكثريه كيديروا الفولار، انك تقدري هذا الزيت ديريه بلا عمان. يعني واخا تكوني يعني عمتي غسلتي شعرك وتعاودي فاش ينشف شعرك دهنيه، يعني عندك الزيت اخر كتخلي هذاك الزيت وكتولي دهني شعرك بهذا الزيت نيت، كتولي دهن لانه كتولي فيه واحد الريحه زوينه. راه ماشي كتبقى ديك الزيت الزيتون بوحدها تقولي الريحه ولا هذا، كتولي انا دابا كنشم شي روايح زوينين فيهم، شي روايح زوينين، يعني قبل ما تطحن ما والو عاطيه الريحه زوينه، وحتى فاش كتكون مطحونه كتعطي واحد الريحه زوينه في الزيت، يعني ماشي تقولي غتولي لك شعرك فيه شي ريحه ما هياش. صافي وكتبداي دهني به شعرك وديري عليه الفولار، يعني بما انه الزيت ما كيبغيش انه يتعرض للشمس ولا هذا، من الاحسن ديري الفولار ديالك ملي دهني. ما كانش الامكانيه كيفاش، صافي كديريه غير قبل العومان. صافي وصافي وهانتيا كتحصلي على واحد الشعر اللي زوين، انه التساقط ما كيبقاش يبان لك نهائيا. كدوز واحد المده، يعني المداومه، راه اي وصفه كنعطيها راه كيخص المداومه، يعني كدوز واحد المده صافي ما كيبقاش يبان لك داك التساقط نهائيا في المشطه،
كيبقى غادي في الاول يقلال وقلال حتى ما كيبقاش يبان لك. كيطول الشعر بواحد السرعه يعني نهائي، يعني واحد السرعه ما تصوريش زعما انه غيطول لك شعرك بهذيك الطريقه هذيك وكيكثر الشعر. وواحد يعني واحد غنعطيكم عاوتاني واحد النصيحه. الناس اللي تيكونوا باغيين يعالجوا شعرهم يقطعوه. يعني بغيتي تبداي تعالجي شعرك بهاد العشوب اولا بشي حاجه، المهم بغيتي تعالجي بها شعرك، قطعيه. قطعي شعرك واحد شويه. الا كان طويل ما كتبغيش تسخايبي قطعي منه غير شويه، والا كان قصير حاولي تقطعي منه، تقطعي حتى يعني داك القدام ديالو هذا اللي تيكون محروق شويه صافي قطعيه وبداي تعالجي بهذا. اصلا كيطول الشعر بواحد السرعه وغادي يكثر لك شعرك، والتساقط راه ما غاديش تبقاي تشوفيه نهائيا. وان شاء الله نتمنى انه الوصفه فعلا تجربوها وتعطيكم نتيجه. كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوها لان غتعطيكم نتيجه زوينه. ونتمنى ان شاء الله ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. وانا ان شاء الله راه غادي نبحث في هادشي ديال الشعر بزاف، وكل مره غنجيب لكم شي حوايج على حساب الشعر وغادي نقدمهم لكم. ما تنسونيش ان شاء الله اللي ما مشتركش عندي يشترك، وما تنسونيش بالتعاليق ديالكم الزوينه، وديروا لي اعجاب وتبارطاجيو لي القناه مع الناس ومع الحباب ديالكم. وشكرا لكم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم.